السلام عليكم أصدقائي. مجموعة كبيرة ديال الإخوان كيبغيو يحولوا النص إلى صوت باستعمال الذكاء الاصطناعي وبالدارجة المغربية، ولكن ما كيعرفوش كيفاش. اليوم جبنا لكم الحل، فخليكم معنا ونبداو مباشرة في الشرح. الموقع ديالنا هو هذا، هو موقع مجاني وسهل الاستخدام. فهنا يعطيك المكان فين تكتب النص ديالك ويكون بالدارجة المغربية. فمثلا حنا عندنا هذا النص هذا هنا، كما كتشوفوا هذا النص هذا كتبناه وبغينا نحولوه الى صوت بالدارجة المغربية. غنكليكيو على تحويل الى صوت من هنا، ومن بعد غنكليكيو ونسمعوا الصوت ديالنا. السلام عليكم، لاباس عليك؟ كلشي مزيان الحمد لله. بغيتكم اليوم وكما كتسمعوا نعاودوا نسمعوا مرة اخرى. السلام عليكم، لاباس عليك؟ كلشي مزيان الحمد لله. بغيتكم اليوم فكيف ما قلت لكم فهو موقع سهل، فكما قلت لكم فهو موقع سهل الاستخدام، ويمكن لك كذلك تختار صوت معلق اللي بغيتي، او مجموعة كثيرة المعلقين لتحت. فكما قلت لكم بالنسبة للرابط هذا الموقع هذا غنخلي لكم في اول تعليق او في صندوق الوصف. كتبت صندوق الوصف او اول تعليق غتلقى الرابط ديال هذا الموقع هذا، غتكليك عليه او يجيك مباشرة هذا المقال هذا. هذا المقال هذا كيشرح لك طريقه العمل ديال هذا الموقع هذا. وهذا المقال فهو موقع رائع كيشرح لك جميع المراحل العمل. وغتهبط للاسفل اسفل الاسفل غتلقى رابط الموقع من هنا، غتكليك على رابط الموقع من هنا ويجيك مباشرة هذا الموقع. فكما قلت لكم الموقع فهو سهل الاستخدام. هنا في هذا المكان هذا غتكولي النص ديالك بالدارجة او اللي تكتبو، من بعد غتختار المعلق وغتكليكي على تحويل الصوت، ومن بعد هنا غتسمع الصوت ديالك وغتحملو من هذا المكان هذا. ها هو المكان ديال التحميل هنا في الجنب لتحت. فما بلا ما نطول عليكم، فهو موقع سهل الاستخدام. ما تنساوش انكم تبارطاجيو وتعملوا لنا لايك باش يوصل المنشور لاكثر عدد من الناس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.